تحبون تشاركون؟ شارك، ليش لا؟ اي عادي. بلا زحمه، ممكن يعني تمدون ايدكم هيك شويه، بس تمدوها، يعني كل واحد يمد ايده، لان هو الله يعطيكم، الله يعطيكم، الله يعطيكم شباب. ويانا شباب دي خابر، تعالوا خلينا نشوفه. كمل كمل، سمعناك سمعناك. جتي لو بعدي؟ لا بعد. جتي لو بعدي؟ لا بعد. جتي لو بعدي؟ بس جتي لو بعدي؟ بس دقيقة. جتي لو بعدي؟ بس دقيقة. جتي لو بعدي؟ جتي لو بعدك؟ جتي لو بعدك؟ دقيقة يا دقيقة. جتي لو بعدي؟ تعال صورة. جتي لو بعدي؟ دقيقة. بعدي ما جاي مو؟ دقيقة. طبعا ما تجيك لان انت ايش قام. ويانا شباب واقفين، اكيد واقفين. السلام عليكم. السلام حبيبي. بعد قلبي. حياك الله. يابا عندي لك سؤال، نبدا بالولد. تفضل. ماكل رقي؟ اللي ماكل. زين، من راح ترجع البيت تلبس حفاضه لو لا؟ على مود شو اسمه؟ لا تقول على روحك. وين الشباب؟ وين الشباب؟ هاي هاي، لابس احمر طالع كأنك كزبري. حبيبي شلونك؟ الحمد لله، الله شلون يسلمك. صحتك؟ احنا برنامج رمضاني. وين كنت حضرتك؟ بالمسبح. وسخ انت يا مدام. وسخ يعني مدام. لا يابا، شنو زين تونس قبل شنو؟ لا وسخ انت مبين. انا وسخ؟ وسخ انت وسخ. انت وسخ، انا شنو؟ لا انت وسخ، خلاص اقطع هذا وسخ. وين الشباب؟ وين الشباب؟ يابا السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هلا بيك. ابنك هذا لو اخوك؟ هذا ابني. صدق مبين مبين ابنك. يابا ممكن سؤال؟ تفضل حبيبي. اكيد عندك مرض التبول لا ارادي. ليش؟ مو لابس شورت باع؟ اكيد يعني. إيه، مش بالمسبح. انت جيت من المسبح. يا وسخ وسخ، امشي خلينا نولي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ بعد روح سلمى. يابا والله بيكم عجل. شنو؟ والله بيكم عجل. وياي تحكي؟ اي وياك احكي العاد وياي. وانت شنو؟ على من جاي علي؟ مو عليك، انا عليك. لا شنو بكم اجل؟ والله بيكم عجل، غير هو بيكم عجل. يابا السلام عليكم. السلام غاد حبيب قلبي. دقم اللي هنا عبالك ضابط طيار مو؟ حبيب قلبي. يابا عندي سؤال، عندك مانع؟ لا ما عندي مانع. ليش انت مو مريه؟ ليش انت مو مريه؟ يابا السلام عليكم. السلام حبيبي. شلون رمضان وياك؟ الحمد لله. صايم اليوم مو؟ ايه. يعني عطشان، يعني عطشان. يابا السلام عليكم، اليوم هنا شلونكم زعاطيط؟ هلا حبيبي. شلون الصحة؟ زينين. زينين؟ زين. زينين؟ زين. زينين؟ زين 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 زين. زين انتوا كل واحد ايش كبره وتزحفون، ما تستحون، طب كل واحد بقد النعال بعدكم. ويانا واحد واقف، السلام عليكم. شلونك خوي؟ مو رخصتك على الحصان، انت حصان قابل؟ مو رخصتك. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخوي؟ عيون، اهلا وسهلا. يابا احنا عندنا برنامج مشاكل الشباب، نتمنى بس تطرح لنا فد سالفه. اخوي هي يعني السالفه، يعني انت قاعد تشوف هذا الشعب العراقي تعبان، كهرباء تعبانين ما ادري، هواي الشغلات. هذا يعني الوطن مالتنا حيل تعبانين ما ادري، هواي شغلات. وانا شو علي؟ مبيس. لا شاقي وياك والله. شو اشياء عليك انت مو عراقي؟ لا شاقي. اعدل لك هاي اللحيه اليوم. حبيبي. اليوم اعدل لك هاي الزكزوكه. حبيبي شاقي وياك والله. ليش تشاقى وياك؟ شاقي وياك غير ذا. تعبانين؟ اي والله تعبانين. كهرباء ماكو. اي شو نسوي؟ وانا شو علي؟ تعبانين. وانا شو علي؟ بس يلا اخوي. حبيبي.